السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سهلة جدا وبسيطة. الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها بالشكل دوت. هنعمل منها مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وكمان هشرح معاكم طريقة التشبيك. هنستخدم فيها أكتر من لون. أنا عملت وحدة بلون واحد عشان برضك نبقى عارفين إن احنا ممكن نشغل المفرش بتاعنا كله بلون واحد، وممكن كمان نستغل مجموعة ألوان، وهنشوف طبعا طريقة تغيير الألوان مع بعض. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك، وممكن تستخدموا خيوط القطن او اي خيط انتوا حابينه. انا هستخدم طبعا خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة طبعا ببتدي اعملها عقدة بداية. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة بتاعتي الف الخيط واسحبه واخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. هبتدي اعمل مجموعة من السلاسل. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6. هسيب اول 5 سلاسل وهروح لاول واحدة كنا شغلينها اللي هي الاخيرة بالنسبة لي دلوقتي، وهدخل واقفل بغرزة منزلق. داخل الدائرة اللي احنا كوناها برتفع 1 2 3 سلسلة، وهي ارتفاع غرزة العمود بلفة، وداخل نفس الفراغ ببتدي اكون الشكل بتاعي. هشتغل داخل الفراغ ده دلوقتي غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل العمود ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط بيكونوا حلقتين، ولفيت مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده بعتبر نفسي كونت 2 عمود. اول عمود هو 3 سلاسل، والتاني عمود عمود عادي. هاخد سلسلة وهشغل كمان 2 عمود بلفة، وتكون المجموعة التانية بتاعتي كده 1 2. بعد كل 2 عمود باخد سلسلة تاني، بكرر تالت مجموعة. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي أسحب الخيط وهخرج 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده عمود 2. بعد ما كونت 3 مجموعات كل مجموعة فيهم مكونة من 2 عمود بلفة، هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهدخل داخل الفراغ دوت هشغل كمان 2 عمود بلفة 1 2، وهعتبرهم اول مجموعة في الطرف دوت سلسلة مسافة و2 عمود كمان 2 سلسلة، وتالت مجموعة هنشغلها دلوقتي 1 2. كده كونا 1 2 3. هاخد سلسلة وهروح اكون كمان رقم 4 1 2. طيب هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهنا طبعا احنا كنا مكونين كام مجموعة؟ 1 2 3. هكمل بقى رقم 4 زي ما انا عندي هنا 1 2 3 4 1 2 وسلسلة مسافة. كده طبعا احنا كونا رقم 4. هروح بقى فين؟ هروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. يبقى احنا كده كونا بداية الشكل بتاعنا. هو بيكون شكل المثلث، بس المثلث من الجهتين. يعني انا ما بعرفش في اسامي الرسومات الهندسية، بس هو شكل المثلث. لو جينا تنيناه كده 2 هيكون معانا ايه؟ شكل المثلث. انا في السطر دوت ما بشتغلش، وفي كل السطور اللي جايه مش هنشتغل فوق الاعمده، هنشتغل عند السلاسل. طيب هنا عند اول سلسله بمشي بغرزه منزلقه. السطر التاني بنفس اللون اللي بنشتغل بيه الاول. هرتفع 1 2 3، وداخل نفس الفراغ هبتدي اكون بقى زاويه هنا وزاويه قصادها على طول، وزاويتين الناحيه دي. بس انا ليه قسمتهم زاويه هنا وزاويه هنا وزاويه هنا وزاويه هنا؟ هقول لكم على حاجه. احنا الاعداد اللي بنشتغلها في الزاويتين دي ودي بيكونوا اقل من الاعداد اللي بشتغلهم في الزاويتين اللي هما ايه؟ في اليمين واليسار. اول حاجه اشتغلتها عمود بلفه وهما 3 سلاسل. هدخل تاني اشتغل كمان عمود، بس المره دي بقى مش هاخد سلسله مسافه، هاخد سلسلتين 1 2، لاني بكون زاويه في المكان ده. وتاني في نفس الفراغ هو الاول هشتغل كمان 2 عمود بلفه 1
اتنين. بعد ما كونت زاوية الناحية دي وبالظبط زيها في نفس الفراغ اللي قصادها هنا اهو في نفس الخط هشتغل زيهم هنا بالظبط. 2 عمود سلسلتين 2 عمود بس لما اوصل للمكان ده. هنا هيقابلني طبعا العمودين اتفقنا مع بعض مش هنشتغل فيهم، هيقابلني السلسلة اللي بعدهم. هاخد سلسلة واحدة مسافة بعد اخر عمودين وهروح لسلسلة، هسيب طبعا العمودين واروح لسلسلة اشتغل 2 عمود بلفة بس. واحد، يعني الفراغ العادي بشتغل فيه ايه 2 عمود بلفة بس. 2 سلسلة. هلاقي الزاوية بتاعتي دي. طيب احنا هنا في الزاوية اللي على اليمين واليسار في الناحية دي كنا بنشغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود. هنا بقى هنشغل حاجة تانية. هدخل اشغل 2 عمود. واحد، اتنين، وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ هشغل كمان 2 عمود بلفة. واحد، اتنين. بعد الاتنين دول اللي هم رقم 2 هنشتغل بقى السلسلتين بتوعنا. واحد، اتنين. ليه انا عملت كده؟ عشان ازود المجموعات اللي هي بتكون عبارة عن فراغ واحد. هرجع تاني في نفس الفراغ هو هشتغل 2 عمود. واحد، اتنين. بس كده؟ لا، سلسلة وكمان 2 عمود في نفس الفراغ. يعني اشتغلت 4 مرات. واحد، اتنين. يبقى في الزاوية بقى اللي هي في الجانب ده وفي الجانب اللي قصادها بردك بيكون نفس النظام. بشتغل بعد ما اخدت السلسلة بدخل اشتغل 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة، وبروح للفراغ اللي بعدهم بسيب العمودين وبروح للفراغ اللي بعدهم بشتغل 2 عمود. واحد، اتنين، سلسلة. وهتقابلني الزاوية زي ما اشتغلت في الزاوية دي هشتغل في الزاوية دي بالظبط. 2 عمود سلسلتين 2 عمود بلف. واحد، اتنين، والمرة دي سلسلتين 2، وارجع تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة بس. واحد، اتنين. بكمل الفراغ اللي جاي فراغ عادي بس لازم طبعا اخد سلسلة واروح بقى للفراغ فوق السلسلة اشتغل عمودين بس. واحد، اتنين، سلسلة. وهتقابلني بقى الزاوية دي زي دي بالظبط بشتغل فيها 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة، وبروح اشتغل ايه الفراغ اللي بعده دوت فراغ عادي. كده 1 عمود، 2 سلسلة. اول 2 عمود بعدهم سلسلة واحدة ارجع 2 عمود. واحد، اتنين، رقم 2 دول بعديهم سلسلتين. واحد، اتنين، عشان دول اللي هيكونوا بتوع الزاوية بتاعتي فوق. تاني في نفس الفراغ 2 عمود. واحد، اتنين، سلسلة. تاني في نفس الفراغ اخر 2 عمود. واحد، اتنين، زي ما احنا شايفين بالشكل ده سلسلة. وهروح بقى اروح للفراغ الاخير ده واشتغل فيه 2 عمود بلف. واحد، والعمود الاخير هغير فيه اللون بتاعي. هلف الخيط على الابرة. انا كده معايا حلقة بلف الخيط بقى حلقتين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واسيب اللون الابيض بقى زي ما هو كده وابتدي اجيب لون جديد. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين جبنا اللون الجديد. بنلفه حلقة على الهواء وبندخل نقفلها عقدة بداية. بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. اخر حلقتين هما اللي بغير فيهم اللون. اطراف الخيوط بتكون معايا في ظهر حرف الفي زي ما احنا هنشوف دلوقتي. طيب بعد ال2 عمود ما ننساش السلسلة بتاعتنا يا بنات. في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبخلي معايا بقى ايه اطراف الخيوط في الخلف كده، وبعد كده اسحب الخيط من تحتهم ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. ما زلنا زي ما اتفقنا مع بعض ما بنشتغلش على الأعمدة. بشتغل فين؟ بشتغل على الفراغات. يعني همشي بسلسلة بغرزة منزلق عفوا لغاية السلسلتين دول وهرتفع. واحد، اتنين، تلاتة، وداخل نفس الفراغ بكون زاوية زي اللي تحت بالظبط. يعني المكان اللي انا ببتدي فيه دوت هو يكون الزاوية اللي احنا بنشتغل فيها ايه مرتين بس، لكن الزوايا التانية بنشتغل فيهم 4 مرات. طيب
نكمل المرتين بتوعنا. المرة الاولى فاضل لها عمود بلفة واحد، سلسلتين، واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ، واحد اتنين. انا كده كونت الزاوية بتاعتي في المكان ده، وقصادها بالظبط بتكون نفس الزاوية، اتنين عمود، سلسلتين، اتنين عمود بلفة، سلسلة سلسلة، مسافة. وهروح فين هنا؟ بصوا بقى يا بنات، هنا فراغ عادي، وهنا فراغ عادي، وهنا فراغ عادي، وبعد كده تقابلني الزاوية. في كل فراغ عادي هيكون عندنا رقم ثابت، وهي اتنين عمود بلفة بس بعدهم سلسلة، واحد اتنين، سلسلة، الفراغ اللي بعده، واحد اتنين، سلسلة، الفراغ اللي بعده عند السلسلة، واحد اتنين، سلسلة. هبص الاقي وصلت لغاية فين؟ لغاية مكان الزاوية بتاعتي. الزاوية اللي بشتغل فيها قد ايه؟ بشتغل فيها 4 مرات، اتنين عمود، واحد اتنين، سلسلة واحدة، تاني في نفس الفراغ، واحد اتنين، المرة دي بقى سلسلتين، واحد اتنين، وهدخل في نفس الفراغ، اتنين عمود، واحد اتنين، سلسلة، تاني، واحد اتنين. كده خلصت الزاوية بتاعتي. باخد سلسلة واروح اشتغل فين؟ هلاقي فراغ، اتنين، 3 فراغات بشتغل فيهم مرة واحدة، يعني بشتغل فيهم اتنين عمود بلفة، وبعد كل اتنين عمود بلفة باخد سلسلتين مسافة. هدخل في اول فراغ، واحد اتنين، سلسلة، الفراغ اللي بعده، واحد اتنين، سلسلة، الفراغ اللي بعده، واحد اتنين، سلسلة، وهنوصل لمكان الزاوية زي المكان الزاوية اللي قصادها بالظبط. بشتغل اتنين عمود، اتنين سلسلة، اتنين عمود بلفة، واحد اتنين، سلسلتين، واحد اتنين، واحد اتنين عمود. بنفس الطريقة بشتغل على الفراغ ده اتنين عمود وبعديهم سلسلة، اتنين عمود، سلسلة، اتنين عمود، سلسلة. في الزاوية هنا اشتغل اتنين عمود، سلسلة، اتنين عمود، سلسلتين، اتنين عمود، سلسلة، اتنين عمود، سلسلة. وبروح بقى لأول فراغ اشتغل فيه اتنين عمود سلسلة، اللي بعده اتنين عمود سلسلة، اخر فراغ اتنين عمود سلسلة، وفي اخر فراغ او سوري اخر عمود بلفة بغير اللون للون الجديد. هكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وفي اخر عمود هشتغله معاكم نغير فيه اللون مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر بتاعي في اخر غرزة عمود بلفة هنشتغلها مع بعض. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من الحلقتين، اسيب اخر حلقتين، بسيب بقى اللون اللي انا مش هستخدمه خلاص، وبسحب اللون الجديد. سلسلة، وما ننساهاش دايما بعد ما نخلص السطر بتاعنا في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل واسحب بغرزة منزلقة. مش هنشتغل في نفس المكان، بنشتغل عند السلاسل، بمشي بغرزة منزلقة بالشكل ده الاول سلسلتين عندي، وزي ما احنا طبعا متعودين نفس اللي انا بشتغله تحت خلاص ببتدي اكرر نفس السطور بتاعتي هي فوق الزوايا. بشتغل فوق كل زاوية نفس العدد اللي هي اشتغلناه تحتها. الزاوية دي بنشتغل فيها اتنين عمود، سلسلتين، اتنين عمود. هرجع الاقي الفراغات عندي زادت، هنا عندي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، بشتغل فوق كل فراغ منهم اتنين عمود بعده سلسلة. هنا هلاقي الزاوية دي بشتغل فيها 4 مرات زي ما احنا متعودين في السطرين اللي فاتوا. بنشتغل اتنين عمود سلسلة، اتنين عمود سلسلتين، اتنين عمود سلسلة، اتنين عمود سلسلة، وبكرر بقى على مسافة السطر بتاعي نفس التكرار، السطر دوت والسطر اللي بعده كمان، واخر سطر نشتغلوا مع بعض عشان نبتدي نشبك الوحدات مع بعضها. وحدتنا بتتكون من 6 سطور.
احنا بنشتغل مع بعض دلوقتي كده 1 2 3 وده رقم 4 والسطر اللي جاي يبقى 5 والسطر رقم 6 هنبتدي نشبك فيه. اول وحدة بتعمليها كلها 6 سطور على بعضهم، ما بتقلليش فيها حاجة. الوحدة التانية بتبتدي تشتغلي 5 سطور، وفي السطر رقم 6 بتبتدي تشبكي وحداتك مع بعضها. 2 3 سلسلة، وهدخل اكمل كمان عمود بلفة، سلسلتين، 1 2 1 2 عمود، سلسلة واحدة، وهروح للفراغ اللي فيه سلسلتين. طبعا الأعمدة مشتغلش فوقيها. 1 2 عمود، سلسلة واحدة، واروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة. الأعمدة ماليش علاقة بيها، بشتغل بس فوق السلسلة المسافة. 1 2 عمود، سلسلة، 1 2 عمود، سلسلة، 1 2 عمود، سلسلة. آخر فراغ عندي هنا اهو، 1 2 عمود، سلسلة. طبعا قبل الزاوية انا باخد سلسلة واحدة بس، السلسلتين بيكونوا داخل الزاوية وبعد اول 2 عمود. بعد السلسلة هدخل داخل الزاوية بقى اشتغل 1 2 اول 2 عمود بعدهم سلسلة واحدة بس، برجع تاني اشتغل 2 عمود، 1 2. المرة دي بقى رقم 2 دول بعدهم سلسلتين، 1 2. هرجع تاني اكمل 2 عمود، 1 2 سلسلة، ارجع تاني 1 2. طيب بعد الاتنين دول عشان اروح للفراغ اللي بعدهم كده خلصت الزاوية بتاعتي، عشان اروح للفراغ اللي بعدهم باخد سلسلة، وببتدي امشي بنفس التكنيك بتاعنا دوت او نفس النظام بتاعنا دوت. فوق كل فراغ هيقابلني الفراغ ده بشتغل 2 عمود وبعدهم سلسلة، 2 عمود، سلسلة، 2 عمود، سلسلة، وهكذا لغاية ما بوصل للزاوية. زي ما اشتغلت في الزاوية دي بشتغل في الزاوية دي 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود، وارجع اكرر بنفس الاتجاهات دي بنفس الطريقة زي ما احنا شغالين. هكمل السطر دوت والسطر اللي بعده باللون الجديد اللي هو بيكون الكحلي. وطبعا تشكيلة الالوان انا بحب بس اجدد معاكم في الالوان، لكن انتوا تختاروا الالوان اللي انتوا ايه على اذواقكم وزي ما تحبوا. هكمل لغاية ما اوصل للسطر رقم 5 وارجع لكم نكمل السطر رقم 6 مع بعض. بالنسبة للوحدة الاولى السطر رقم 6 هو تكرار نفس السطور اللي احنا بنشتغلها. رجعت لكم تاني بعد ما خلص السطر رقم 5. هنبتدي في السطر رقم 6 نشبك مع بعض. بالنسبة للوحدة الأولى طبعا بتشغلي ال6 سطور كاملين، لكن في الوحدات اللي بعدها اللي تليها دايما بنشغل 5 سطور، وفي السطر رقم 6 بنشبك الوحدات. طيب لو هتشغلي بلون واحد مفيش مشكلة، لو هتشغلي بمجموعة ألوان دايما السطر الأخير لكل الوحدات يكون بلون واحد عشان طريقة التشبيك بتاعتنا ما يبانش فيها اختلاف ما بين كل وحدة والوحدة التانية. في السطر الاخير رقم 5 اشتغلت طبعا لغاية اخر عمود، غيرت فيه اللون زي ما احنا شفنا طبعا في كل السطور اللي فاتت، وبعد كده قفلت بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع ومشيت بمنزلقة لغاية اول سلسلتين موجودين عندي. طيب بعد ما مشينا بمنزلقة لغاية اول سلسلتين موجودين عندنا هبتدي بقى داخل الزاوية ارتفع 1 2 3 سلسلة واعتبره اول عمود عندي. هسحب بقى الخيط بتاعي كده. ليه عملت كده هوريكم دلوقتي. بجيب الزاوية المقابلة بالظبط للزاوية اللي انا بشتغل فيها اهي، هتكون جنب بعضها كده. طيب ظهر الشغل انا ما بدخلش من ظهر الشغل من تحت كده، لا انا هجيب وش الشغل. واحنا كده اشتغلنا اول عمود صح، هنزل زي ما احنا شايفين اول عمود عندي في الزاوية دي اهي، حرف الفي ليها اهو، بدخل من تحته واحط الحلقة اللي انا كنت رافعاها لفوق واسحبها من تحت حرف الفي. بكده بكون اشتغلت اول عمود وشبكت اول عمود من الجهة المقابلة ليها. هلف الخيط وهدخل في نفس الفراغ اشتغل كمان عمود بلفة، هسحب الخيط لفوق وهاجي تحت حرف الفي للغرزة اللي وراها على طول العمود التاني، هسحب الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين، هاخد سلسلة، هيقابلني السلسلة دي، احنا كده خدنا سلسلة، هنزل من تحت السلسلة، هسحب السلسلة دي او الحلقة دي. بكده بكون اشتغلت السلسلتين بتوعي صح، يعني اشتغلت سلسلة ورجعت سحبتها من فوق السلسلتين اللي الناحية دي. هلف الخيط وداخل نفس الفراغ اشتغل اول عمود من الاتنين التانيين،
هسحب الخيط، واول عمود عندي اهو بعد سلسلتين من ورا هدخل واسحب الخيط منه، هروح اشتغل العمود رقم 2 والاخير في الزاوية دي، نرفع الخيط بتاعنا نيجي للعمود اللي وراه تحت حرف الفي، بدخل وبسحب الحلقة منه. طيب بعد كده هيقابلني سلسلة قصادها سلسلة زيها بالظبط، واروح للفراغ ده على طول واشتغل عمود، بعد العمود هسحب الخيط وهروح للعمود الاول هنا، اسحب الخيط بتاعي من تحته، الف الخيط واروح اشتغل تاني عمود، هروح فين العمود التاني، ادخل تحت حرف الفي اللي وراه على طول واسحب الخيط. بعد كده هيقابلنا سلسلة، باخد سلسلة مكانها بالشكل ده زي ما احنا شايفين، هو هيقابلني الفراغ اللي بعده، ادخل اشغل عمود، هسحب الخيط. المرة دي احنا بنشبك فوق الاعمدة نفسها يا بنات، بدخل تحت حرف الفي للعمود اللي هو خلفه على طول في نفس المكان، واسحب الخيط بالشكل دوت والف الخيط وادخل تاني في نفس الفراغ اكمل العمود رقم 2. بعد ما خلصت العمود اسحب الحلقة بتاعتي من العمود اللي ورا بالشكل ده. طيب بعد ما خلصنا وسحبنا العمود التاني باخد سلسلة مسافة واروح للفراغ اللي بعده، اشغل عمود واسحب من العمود اللي وراه اهو، شايفين العمود ده خلص، هاجي من العمود اللي قصاده على طول هنا بدخل وبسحب الحلقة باللون الابيض بتاعي. وانا اتعمدت طبعا ان انا اشغل لكم بلون واحد زي ما احنا شايفين عشان خاطر تعرفوا احنا طبعا بنشبك ازاي. العمودين الاولانيين احنا ممكن على فكرة ما نشبكش فيهم، هنسيبهم ونشبك في الوحدة اللي هتكون مشتركة ما بين الاتنين، لكن انا حبيت ابتدي معاكم من الزاوية عشان تشوفوا بردك الشغل فيها شكله ايه. بعد ما سحبنا العمود من العمود التاني هشتغل عمود هنا، هلف الخيط اسحبه بالشكل ده واخده من العمود اللي ورا على طول، اسحبه من تحته مكان السلسلة سلسلة، وهكذا طبعا بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل الى الزاوية. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده وصلنا للزاوية. بعد ما شبكت اخر عمود عندي باخد سلسلة هدخل في الزاوية اشغل عمود، هيقابلني اول عمود في الزاوية هنا، بسحب الحلقة اللي باللون التاني من تحته، ارجع اشغل عمود، نسحب من تاني عمود في الخلف هنا، سلسلة مكان السلسلة، وارجع تاني ادخل اشغل عمود، وهروح للعمود اللي بعده كمان عمود، واسحب من العمود اللي بعده سلسلة، وهاجي بقى هنا تحت السلسلة دي سلسلتين عفوا، بسحب الحلقة بتاعتي، هرجع ادخل هنا بقى واشتغل عمود 2. وانا كده طبعا ما بشبكش في الجهة دي، مفروض بقية الاعمدة بتاعتي او بقية الزاوية بتاعتي بتتشبك في وحدة تانية. دي طريقة تشبيك جديدة زي ما احنا شايفينها، بنشبك عن طريق الاعمدة. ودي الوحدة بتاعتنا اهي بقى الوانها الجديده. انتوا حبيتوا طبعا طلبتوا مني كتير ان احنا في كل فيديو نعمل مجموعه الوان تتماشى مع بعضها. اتمنى طبعا ان الالوان اللي بختارها معاكم تنول اعجابكم، واتمنى كمان ان الوحده بتاعتي النهارده تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، واستنوني في فيديو جديد من وي. وقبل ما نقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، احنا بنكمل طبعا بقيه الوحده بشكل طبيعي، بنشبكها بقى لو في وحدات تانية جنبها بنشبكها فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.